طبعا يا جماعة، قلت خليني اصور لكم الاجواء كلها. دقيقة بعد هذا، هناك اكو قاعدة اللي ما يقدر يروح يقعد هناك، وصراحة هناك همين اكو قاعدة، وهنا همين اكو بيت، وهنا اكو قارب. النهاردة كلش جدعان اللي ما حكوش في الناس مناش، انت يا بنت كل الناس، انت اللي كنت معي، انت اللي كنت معي، انت اللي رحت من مكانك، انت اللي طورت على بالك، انت اللي خليت على بالك، انت اهم حاجة عليا في الدنيا، انت اللي بالك. ايوه. خلينا دقيقة نرجع على ال kitchen، اكو فلوس. خلينا اغني لكم اغنية. الغزل الرقيقة ما الناس الحلوة سايقة، يا سيدي يا جمال وماله، ما تقرب مني حبة، لا لسه شوية حبة بحياتي المحبة، قربت مني خلاص خليك، يلا bye bye لك bye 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 bye. وراحت. باعوا يا اكو احد ما يندل. باعوا اول شي، باعوا دقيقة، حتقولون منين اجيت؟ دقيقة، اجيت من هناك. شايفين المدرسة تطلعون كله قبل، راح تلقاكم هذاك المكان القعدة الأولى، شوية تمشون تلقون بيت، شوية تمشون ويطلع لكم هذا القارب. ويلا bye، هلا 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 هلا، وحطوا لايكات واشتراكات وتعليقات. يلا bye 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 bye.